وقت كتبت لبسوا الكفافي ما كنت أعرف شو معناتهم قبل ما غناها ملحم زين. الحكي لملحم. الله يسلمكم، مساء الخير. بمحبتكم وبدعاكم الله لطف فيي اليوم وجينا نعمل خير اليوم. الله من عنده لطف فيي، حادث كان مش عادي ابدا. يعني على طريق ظهر البيدر بالنزله كاميون جاي بعكس السير. يعني الله من عنده كيف طلعنا من السيارة بمحبتكم وبدعاكم. بشكر الله.